يا صاحبي فهموا رواحكم. قلت لك à gauche انا حبيبي. يعني بصح la gauche تاعك هي la droite تاعي خويا. إيه لو كان تبعت la droite تاعك. ديما وين على بالي يا كريمو دي غيبه اخويا. ما تقوليش كامل اللي قريت معايا في ال lycée تبدلت كاع. ايه واش دير بصح ما تبدلتش كاع يا اخو، مزاك حابس à droite à gauche. هيا قدر روحك، هذه خدمة هذه يا اخو. لا لا يعاونك يا اخو، même انا كملت قرايتي يا خو وليت 100 سنة حبيبي. والله ça fait plaisir، ça fait plaisir. même انت يا اخو. لا لا يعاونك، خلينا من القعاد يا اخو. livreur هاي مليحة، ça fait plaisir. Plaisir partagé حبيبي. واش الهم؟ اوربا نسيبي هذا يا اخو. انت اللي نسيبك، عايش عندي تاكل قباه تشرب. دارك هذه. واقل قال لك دارو. قال لي داري وكذا. ادخل عندي هضره معاه، ادخل. ما ديرش عليه هذا ولد اختي مهبلني يا. كمال قرا معايا في ال lycée، على بالك كنا صغار او دوك الله يبارك وخرج طبيب ولا 100 سنة. هذا 100 سنة هذا. هذا وين قال لك كملت قرايتي وليت طبيب. هذا خو مرتي هذا مهبلني يا، دار stress في الدار غير المشاكل يا. والله يا. دخل عليا الحادث وكذا. شوف عافاك واش تقول له؟ قول له قال لك صاحبك انا مازالني حابس، قول له بصح انت تقعد كذاب. كذاب. 200 انت الحيوانات ما تعطيكش تداويهم. هذه العروسة شابة، ان شاء الله يكثرون العراس، ان شاء الله يكثرون العراس. ايوه ايوه ايوه, أيوة. واحدة تكتف ميو، واحدة تكتف، واحدة تدرس. لا كريمو يا ودي مشي خوفنا الا خوفنا يجي يروح علينا ميوك، تعرف انا مريقلين الحالة وكاع. لا شيء لا كي وقع تاع كريدي دورت لي ساعة كلها. خسارة عليك. نهضر على شي ضروري كيف تخسرت؟ تعكتف ميو زوجونا ميوي رانا لاباس. زوجونا ميوي رانا لاباس. وسالي مريتاني يا بيو يا بيو يا بيو يا بيو سالي مريتاني يا بيو. انا تكتب ميو، انا تكتب ميو. ميو تلاقاو بعد ان شاء الله ساعة. او بابا. الو سليمة، اسمع سليمة، cortège عرس عقبال لينا انا وياك ان شاء الله. اسمعي كيف واش قالوا لي صحابي؟ قالوا لي زعما غنوي برك كلشي علينا، العرس علينا، ال cortège علينا. اسمعي واش رايك نجيبو طوموبيل décapotable هكا باش نخرج انا وياك بالطوا ونديرو نتراوشو هكا وكاع يشوفونا ويشوفوه. ها واش بيك سينما كون نهضر معاك تقول لي طابله يا اخي، قلت لك طابله provisoire. ايه ها الو الو طابله طابله طابله. ايه كلشي ما درتو غير نتايا على بالك، هذا هو سبابي. هم عندهم كاميرا بالطبع هذه يبانوا بلي خلص. ربيعة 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 ربيعة. الحاج دار ربيعة. ايه رحم بابك الحاج، عيط لها وما عنديش وقت كاع، راني مزروب. جاي تعيط لها باسم بنتي هنايا والغاشي تسمع لي في الغاشي هنايا. ودي الحاج هي عيطت لي. يا ربي على هاد الجيل تاع التيك توك غير تبهداين اليوم نهاركم. يا ودي الحاج واش من التيك توك؟ جبت لها خاتم. خاتم؟ وتزيد تحل فمك وجايب الخاتم وحدك كان مريض، وراهم والديك. اش دخل والديا؟ صادم لي للحومه وتعيط لي باسم بنتي، ها؟ وراه الورد وراه القطو وراه هذا. يا بابا واش راك دير؟ طلقوا هذا livreur. صادم لي بالخواتم تقول لي livreur. يا بابا الخاتم هذا انا commandé تو لماما ياك l'anniversaire تاعها، سيد خدام برك. علاش يا بنتي ما قلتيليش مع الاول؟ سامحني وليدي سامحني سامحني. يا ودي رقبتي عوجتها لي الحاج. ياك يا اخي غصبي غصبي. يا هكذا راهمك. بابا عطيلو مسكين حق الضرب اللي ضربته. انا طلبت منه السماح نزيد نخلصو ثاني. يلا يا ودي الحاج رقبتي عوجتها لي، normalement تخلص غرامة 5 ملايين. واش راك حاب طريحه واحدة اخرى؟ ودي العم معاك عمي اسمح لي. هيا يلا هيا يلا طير عمي. واش ثاني؟ كاش ما تحتاج ولا livreur راني هنا، هضر يحضر. ما تنساش طبطب مليح باش نسمعوك. اوه غير ما تقلقش روحك، ما تقلقش روحك كاع، عندي numéro تاع ربيعة. يا هونك حكمك. الو سليمة، واش راكي سليمة؟ لاباس؟ الحمد لله. يا درا يماك والله غير نحبك يما يما على بالي. صح قولي لي واش قالتك عليا؟ ها؟ قالتك راه sérieux يعرف يهدر وذاك الانسان الحلو. قولي الصح. Bon سليمة حاب ندير لك dédicace من عند ميو. انتي الحب والحنان، هذا بلي كنت بحال انتيا ندير لك l'annonce في ال journal نقول نحوس عليك بك انتيا. ولا بغيتك ولا نعشق فيك sans problème. ملي كنت تحفيني سليمة قلعي تصاورك من الانستغرام. الو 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 سليمة الو. ياه حشمت مسكينة حشمت. شفتو لسانه حلو ما يدير، هذا هو الحب.